السلام عليكم اخوان اخوات. اليوم ان شاء الله غندير معكم واحد الوصفه. غندير واحد الملوي ديال الفرن اللي كيجي هائل وكيجي رطب وكيجي من داكشي. هانتوما شوفوا، بلا ما نقول لكم انا غادي نقسمو. نتوما كيجي من داكشي تبارك الله، كيجي مقطن وفشفش ان شاء الله، كيجي شارب الزبده. الفران كيشرب ديك الزبده كلها. غنشارك معكم هاد الوصفه ونتمنى تعجبكم. ديروا لايك الى عجبتكم الوصفه، وتفاعلوا فعلوا الجرس وتفاعلوا مع القناه ديالي وشجعوني. شكرا جزيلا وفرصه ممتعه. والان غادي نبداو بالمكونات ديال هذا الملوي ديال الفران وبالطريقه. المكونات والعناصر: عندي 400 مليلتر ديال الحليب. عاد غادي نشوفوا شحال غادي تهز ليا. هنا خديت الاحتياط فقط 400 مليلتر. جي 400 مليلتر دو لي تياد. عندي 300 غرام ديال الدقيق الخاص بالحلويات. وعندي السميد الناعم او معرف بالفينو، عندي 150 غرام. دونك قلنا 300 غرام دو فارين دو بلي تي 45 et la semoule fine 150 غرام. عندي معلقه ديال العسل، يمكن لكم تعوضوها بالسكر. une cuillère à soupe de miel que vous pouvez le remplacer avec du sucre en poudre. عندي رشه ملح، une pincée de sel. وعندي الخميره الفوريه c'est-à-dire la levure boulangère 15 غرام 15 غرام. دابا غادي ان شاء الله نبداو بسم الله. غادي ناخذ الدقيق ابيض، غادي نضيف ليه السميد الناعم، ونضيف ليه المليحه من هنا باش ما تخلط ليناش مع الخميره. وندير الخميره فوريه، سهله الطريقه. وندير معلقه العسل مع الخميره، ونبدا العجن. j'ai mélangé les deux farines, la semoule fine et la farine du blé. J'ai mis une cuillère à soupe de miel et le 15 grammes de levure boulangère et puis une pincée de sel de ce côté. Maintenant je vais mélanger. والآن غادي نجمعوا العجين ديالنا. بسم الله. غادي نديروا الحليب على الخميره، غنحاولوا ندمجوا داك العسل مع الخميره. الحليب يكون دافئ. On doit mélanger la levure avec du lait avant de mélanger toute la pâte. دابا ان شاء الله نبداو نجمعوا العجين ديالنا. نشوف شحال غتهز لينا. بسم الله. فوالا العجينه ما خصهاش تكون مرخوفه، تكون العجينه بحال ديال الملوي، بحال ديال الرغايف. سي كوم لو ميلونج دي كريب اي دي ملوي. سي جوست كون فا الكوير او فور فقط، لاننا غنديروه في الفران. ما خصهاش تجي مرخوفه بحال العجين ديال البغرير ولا ديال السفنج. خصها تجي، حنا غادي ندلكوها. on va la travailler cette pâte. il faut que la pâte ne soit pas trop liquide ni trop dure.
فوالا سكي نو ريست دو لي. ها شحال بقى لينا ديال الحليب؟ يعني زاد لينا تقريبا 300 مليلتر ديال الحليب. دونك on a utilisé 300 مليلتر دو لي. دابا غادي نخدمو غادي ندلكوها 5 دقائق حتى تبدا لينا العجينه ملسه. on va la travailler à peu près 5 minutes jusqu'à ce que la pâte soit lisse. ودابا بعد ما دلكنا العجينه، خدمنا العجينه حتى تتولي ليس بهذه الطريقه، تتولي رطبه. غادي ندهن شويه. donc quand la pâte est bien travaillée je vais huiler mes mains وغادي ندير ليها شويه الزيت ونخليها ترتاح واحد 10 دقائق، غير 10 دقائق ونبداو نخدموها. عشرة دقائق ونخدموها. ودابا ملي ارتاحت لينا العجين واحد 10 دقائق غادي نحاولوا نقسموها. هانتوما هنا غنديروها على شكل طولي بحال كنديروا الملاوي، نديروا على هذا الشكل هذا. on va prendre des trucs et on va faire des boudins. اللي غادي ندير لهم شويه ديال الزيت. دابا غادي نبداو مباشره. غادي نديرو هنا واحد ها هو توم. هيا دابا غادي نبداو البروميي بودا. غنبداو بالاول. عندنا هنا الزبده هي والزيت، الزبده مذوبه والزيت مخلطين. ونبداو سي دو بور فوندو افيك دويل، l'huile de table. ونبداو على بركه الله. بسم الله. دابا حنا كنبداو نبسطوا العجين بهذه الطريقه بحال اللي كنديروا الملوي اللي كيطيب في المقله. كندهنوه مزيان لانه غيدخل الفران وغادي يشرب كله داك الزبده. كيجي رائع حتى في الهضم، كيجي مزيان. كنبداو ندوروا بهذه الطريقه، كنرخفوا يدينا. نتمنى تكونوا كتشوفوا الوصفه. Voilà, on commence à rouler la pâte sur elle-même. هذه الطريقه ديال الوالده الله يرحمها ويوسع عليها ويرحم جميع موتانا المسلمين، خصوصا في شهر رمضان. وغادي ملي كنوصلوا للاخير كنقسموا لاباط بهذه الطريقه. العجين كندخلوا هذا النصف هذه الجهه والنصف الثاني في هذه الجهه ونحطوها ترتاح، وناخذ الثانيه. هانتوما العجينه كتبدا حيت فيها الخميره كتطلق، مبقاش عندها حتى شي صعوبه. وكان نديرو نفس الطريقه
حنا غاديين سهله الطريقه، سهله اسهل ما يكون. من نكونوا كندوروا الملوي نرخفوا يدينا وحده، هذه كدير الزبده كدهن وهذه كتجر شويه، وحنا غاديين على هاد المنوال حتى كنكملوا. كنظن طريقه الشرح مفهومه. هانتوما راه كنمشيو بالتدريج، بدينا بهذه الثانيه، حنا غاديين ومنين نبداو نطيبوهم غادي ان شاء الله نوريكم الطريقه. كنوصلوا لهنا كنقسموا العجينه، كندخلوا هذا الطرف من هذه الجهه والطرف الثاني من هذه الجهه ونحطوها، ناخذ الثالثه وحنا غادي نديروا نفس الطريقه حتى نكملوا ان شاء الله. ودابا ملي كملنا كلشي، حنا كملناهم كلشي، الملويات ديالنا اللي غيدخلوا الفران كلهم غنبداو نسطحوهم. غادي نبداو بالاولى اللي بدينا بها، ها هي غادي نجمعوا ليها الروس ديالها بجوج هكا ونحطوها. ندير معكم الثانيه، غادي نجمعوا ليها، نحطوا هكا، نجمعوا الروس، الراس الاول والثاني نحطوها. نقرصوا الثانيه ونابلاتي لا بات، pas trop fine, juste moyen quoi. ما جوج هنا وغنستمروا هكا. هانتوما هكا خليتهم ما غليتش بزاف وما رقيقش، با ترو فين وعاوتاني ماشي غليظ كاع بزاف. هانتوما تشوفوا. ودابا غادي نخليهم غير 10 دقائق تقريبا وغادي نطيبهم ان شاء الله. نديرهم في الفرن على 200 درجه الفوق والتحت ان شاء الله، بلا ما تشعلوا غير التحت وعاد الفوق، فوق والتحت 200 درجه ان شاء الله، ويطيبوا من الفوق ومن التحت. ومن بعد غادي نتلاقى معكم. دونك après 10 minutes je vais allumer le four à 200 degrés et puis je fais cuire des deux parties à 200 degrés au four et après je vais vous montrer. من بعد انا غادي نوريكم كيفاش جاو.